النهاردة هنتكلم عن موضوع حساس وخطير. هل العلاقة الخاصة هي علاقة غير مقدسة؟ إمتى تكون العلاقة الخاصة سبب في المشكلات الزوجية؟ واحد من أهم أسباب المشاكل الزوجية هو عدم الفهم النظرة المسيحية الصحيحة للجنس والعلاقة الحميمة. المسيحية بتشوف العلاقة دي مش مجرد لقاء جسدي، لكنها تعبير عن الحب الحقيقي، مثال للبذل والتضحية، وطريقة نتخلص بها من الأنانية. يعني إيه الكلام ده؟ يعني العلاقة الحميمة لما تكون بقلوب نقية وطاهرة بتكون علاقة نقية وطاهرة. الكتاب المقدس بيقول: ليكن الزواج مكرما عند كل واحد والمضجع غير نجس. المسيحية بتربط بين العمل وحالة القلب، يعني نفس التصرف ممكن يكون مقدس لو القلب نقي وطاهر، وممكن يكون خاطئ لو القلب فيه شهوانية أو أنانية. زي ما الكتاب بيقول: كل شيء طاهر للطاهرين، وأما للناجسين فليس شيء طاهر. العلاقة الزوجية في المسيحية بتستمد نقاوتها من حالة القلب. اللي واخدين المسيح شريك في حياتهم لما القلب بيكون نقي العلاقة بتكون مقدسة. ايه تاني ممكن يسبب مشاكل؟ تعالوا نعرف مع بعض. كلمتين وبس. النقطة اللي بعد كده عدم التقدير والاحترام أثناء العلاقة تعمل مشاكل. العلاقة الحميمة في المسيحية مبنية على التقدير والاحترام. يعني إيه؟ يعني كل واحد يشوف التاني كشخص حر، يحترم رأيه ورغباته وما يجبروش على حاجة ما بيحبهاش. لو كل واحد بيدور على إسعاد التاني من غير أي نوع من التسلط أو الأنانية، العلاقة بتاخد معناها الحقيقي كترجمة لمشاعر الحب بينهم. كمان في فكرة الاستمتاع الأناني بتعمل مشاكل. العلاقة الحميمة مش هدفها إن كل طرف يستمتع على حساب التاني، لكن هدفها إن هم يسعدوا بعض ويترجموا حبهم لبعض. لما الحب الحقيقي يكون الأساس، العلاقة بتاخد شكلها الأصل. خلاصة الكلام، العلاقة الزوجية الحميمة مش مجرد فعل جسد، لكنها تعبير عن حب وتقدير واحترام. لما القلب يكون نقي والعلاقة مبنية على حب مسيحي حقيقي، المشاكل هتقل والسعادة الزوجية هتزيد. كلمتين وبس. إعداد وتقديم صموئيل القمص، ماجستير مشورة من جامعة هولي صوفيا.